سجلتوا عليا موقف بانني قلت لهم انتم كذا وانتم كذا، لا، رغم انه داروا تجاوزات في اطار ذاك رد الفعل، داروا تجاوزات وهما كيعترفوا بها، هما كيسميوها اش كيسموها هما، يعني ردينا بالمثل، ولكن تجاوز كيبقى تجاوز. هضرت عليه انا؟ لا. عطيت الحق لشي حد ضد حد؟ لا. قلت لو دير تجاوزتي انت وتجاوزتي انت؟ لا. لان الموضوع شائك، الموضوع شائك، الموضوع ماشي ديال المعالجة في اللايفات نتاعتي باي طريقه من الطرق، ولكن فرضتوه عليا هذا النقاش، انا كنديرو معكم بعقلانيه وبهدوء باش هذا المسار هذا يحبس. وكنتمنى من ياسر يكون كيسمع ويتفاعل معه ايجابيا مع هذا الموقف هذا، مع هذا الكلام ديالي، وكنتمنى من الاخوان الاخرين يكونوا كيسمعوا ويتفاعلوا معه ايجابيا، لان الامر فعلا يقتضي منا التبصر. راه قلت لكم اليوم سمعت واحد السيد كيسب الامازيغ، كيعاير الامازيغ من الجماعة نتاع الركان، من الاصدقاء نتاع الركان، وما غنقولش السمية. هات اليوم قبيلة هذا شي 5 ساعات ولا 6 ساعات، وعند المحبوب تم التهجم على الناس ديال سوس بلفظات عنصرية. ولكن كنقول الاخوان كاملين، لا عند المحبوب ولا عند الركان ولا عند الاخوان الاخرين ولا عند ياسير ولا عند اي واحد من الاخوان، هذا الشيء خصو التبصر والعقلانيه، خصو التبصر والعقلانيه، وما نمشيوش عند واحد الخطا ونعطيو له داك l'ampleur، نجيبو خطا ونردو ونعطيو له داك نفخو فيه حتى نوليو في الشد عيان نقطع عليك، وينوضوا فواسا، وينوضوا ديال بني ملال، وينوضوا الناس ديال الرشيديه، وينوضوا الناس ديال، ونحن ندعي اننا هنا من اجل الوطن والوحدة الوطنية والبلاد وكذا وهذه. اذا رجاء مرة اخرى، وراه قلتها واحد المرة، قلتها لواحد الاخ هو عارف بلا ما نذكر السمية، قلتها واحد الوقت لواحد الاخ، قلت له يا اخي راه تستغل من طرف وكستان، الله يحفظكم الله ينجيكم، سدوا هذا الموضوع، سدوا. ما بغاش يتسد، بقى غادي بقى غادي. هو غادي يبقى غير هنا في التيك توك باش تكونوا واضحين، زعما حتى الا كان شي واحد عنده شي نيه زعما ديال انه فهمت. انا كيبان لي انا السي عبد الحي، كنتمنى السي عبد الحي المحترم جدا الذي اعزه جدا، خويا عبد الحي عاونني في هذا النداء اللي كندير، الله يرحم لك الوالدين، عاونني في هذا النداء باش الامر يحبس هنا، الله يرحم لك الوالدين، وتسجل علينا انه حتى اذا تخاصمنا مع واحد او تخاصم معنا شي واحد، تسجل علينا حنا باننا هزينا الهم لشي حاجة اللي خصها تجمعنا ماشي تفرقنا. رجاء السي عبد الحي، انا اثق فيك لاني كنعرفك من زمان، فهمت، اثق فيك جدا، فعاونني الله يرحم لك الوالدين، لا هكا لا يمينا ولا يسارا، باش هذا الموضوع هذا يا ربي ان شاء الله ننجحوا في اننا بعد هذا اللايف هذا، حتى الا كنا درنا العيب مع الركاب نربحوا باننا بعدا يعني فهمت. الله يحفظك اخي عبد الحي، شكرا بزاف، شكرا اخي عبد الحي، شكرا اخي، شكرا، الله يكبر بك، الله يحفظك. اتيت متاخرا، ويا ابن عمي ايش غدير؟ يا ترى يا حبيبي يا ترى ما بقيتيش غادي تخرج من التيك توك. اهلا ادم، اهلا، باغيني نخرج اخي ادم ولا باغيني نخرج من التيك توك؟ ها نقول لك ادم اسمع، هادي ادم ماجدة، مرحبا بنت مرحبا. ادم اسمع، فكرتيني في واحد القصة وقعت لي اخي ادم، اسمع اخي ادم اسمع. في سميتو في رمضان الاول نتاع كورونا. هذه راه كنت عاودتها، معليش نعاودها لك اخي ادم، ليك انت خصيصا لك. في رمضان الاول نتاع كورونا تما غادي نبان انا، تما غادي ندير هذا الشيء تاع الفيديوهات بيكن باور، فهمت؟ داكشي ديال فيديو فيه 2 3 دقائق. الحلقة الاولى نهار 16 رمضان، الحلقة الثانية نهار 17، 18، 19، 20، 21، 22، 23. كملت رمضان كنقلب في شي حويجات كتبتهم سابقين كذا، كندير داك الشيء، الامور كانت غادية مزيان، الحلقات ناجحين. ساليت مع رمضان. خي الزحلوس، تحياتي، اهداء خاص. سمعتني يا اخي ادم؟ ساليت مع رمضان، ساليت مع رمضان. وشنو قلت مع راسي؟ قلت صافي حتى لرمضان الجاي. قلت غنجلس عندي عام نوجد افكار جديده، ندير des capsules واعرين نقيقيين، فيهم الكاكات، فيهم كذا كذا. والله العظيم اخي ادم بالله، قلت صافي غادي نسالي حتى لرمضان الجاي، نوجد شي حاجة تكون. عندنا العيد الصغير، نهار تاني العيد كتبت واحد التدوينه، قلت لهم الاخوان، شكرا على المتابعة ديالكم والتشجيع اللي درتوه للفيديوهات نتاعي، راه غادي نحبس حتى رمضان الجاي. وشنو كتب لي واحد في التعليق؟ بحالك بحالك اخي ادم، كتب لي صافي تسالاو لك. زعما بغى يحرجني كما دابا انت بغيتي تحرجني، فهمتي كيفاش؟ قال لي صافي تسالاو لك. وانا جاوبته قلت له انت كتسناني غير يتسالاو يا العفريت، كتسنى غير يتسالاو لي. وحلفت من ذاك النهار ما يتسالاو حتى اليوم، 4 سنين ديال الغنان اخي ادم. شتي معاك دابا انت غنزيد 4 سنين تاع تيك توك. شتي ديك التعليق اللي درتيه؟ على داك التعليق اللي درتيه غنزيد 4 سنين تاع تيك توك. اخي ادم اقسم بالله الا كنهضر معاك بصدق، ما غنزيدش 4 سنين، كنضحك معاك، ولكن داكشي اللي عاودتو لك اقسم بالله الا بصح، والله الا بصح. بسبب ديك التعليق ما حبستش، يوميا فيديو. وشوف جدك سيدي ربي كيعاون، الافكار كتجي، الالهام كيطيح، فهمتي كيفاش؟ وكذا و l'ampleur كذا والهاله، كما قال الاخ ديك الجين الدكتور ديالنا، وقعت الهالة. شكون قالها؟ واش الدكتور ولا قالتها الاخت ماريا؟ المهم ما عقلتش، شي واحد قالها. والله حتى وصلتها انت كتشوف دابا. يا ترى يا حبيبي يا ترى علاش خايف من؟ راني شرحت لك. شتي داك الطريقة باش كتكلموا نتوما، شتي داك الطريقة باش كتكلموا السيد وتسميوه كذا وتسميوه كذا، لا تساعد على حل المشكل. انا قلت لكم ذاك النهار صاحبي، نتوما باغيين ياسر يبقى هكاك لانه كينفعكم. علاش انا كنقول لياسر دابا؟ غنقولها له لياسر هكا، خويا ياسر اقسم بالله الا تمنعهم هدايا لانهم كيستفزوك بهذه الطريقة هذه باش تزيد تستمر حتى انت تستفز، وانت من هنا وهما من هنا، باش كتعطيهم الفرصة فين ينتعشوا. اشوف الجم لسانك ياسير، الجم لسانك وقول غير كلام الزين، نقسم لك بالله حتى يتسالاو. وما غيلقاو فين يشدوا، وغيبقاو في داك الشيء تاع التاريخ ديال، ودير واحد déclaration internationale. فتح ال live واحد النهار، طلع واحد 1500 ديال الناس ولا 2000، وقول déclaration تبقى للتاريخ، انا ياسر المول الكاميون، انا كولايور، اعلن للجميع انني ارتكبت الخطا الفلاني وكنعتذر فيه، والخطا الفلاني كنعتذر فيه، والخطا الفلاني كنعتذر فيه، والخطا الفلاني كنعتذر فيه، وكلنا نخطئ كما اعتذرنا حنا وكيعتذر الجميع. وكنوعدكم الاخوان من هنا لفوق ان شاء الله ما كاين غير نركز على الخدمة ديالي واللايفات نتاعي وهوكيستان ديالي وكذا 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 وكذا، وكنتبرى من اي واحد من هنا لفوق مازال عادي يدير عليا شي حاجة، وإلا دار عليا شي حاجة يتحمل مسؤوليته. وما تجيوش داك صافي وكتوقف البيضة في الطاس. والله اخوتي حتى غادي يلعب عليكم العشرة، ويا ربي يديرها، يا ربي يديرها، كنتمناه يديرها. غادي نولي غنكونوا ربحنا بزاف د الحاجات. راه الا دارها غيبان كبير. اي شوف ماشي غير هو، راه يفترض كاع نديروها بهذا النوع تاع المواقف، راه ماشي غير هو. راه يفترض بزاف نتاع الاخوان يديروا هذه القضية هذه، لان دابا ملي كنسجلوا الاخطاء على الروكان، اش كنتسنى من الروكان؟ انا كنتسنى من الروكان انه يعتذر في هذه وفي هذه وفي هذه وفي هذه، كما كنتسنى من اخرين يعتذروا في هذه وفي هذه وفي هذه وفي هذه، وغادي نمشيو لقدام. واي واحد يتعنت ها كنطرح انا الاسئلة وكندوز. اذا الاخوان ديالي تحياتي لكم، وصلنا للنهاية ديال ال live، راه 11 نمشيو بحالنا. بام زتك نبك زتك طم زتك نبك زتك طم تكنبك ربك بام بام بك بك. لا اختي جوهر ما غيطلع عندي حتى اختي جوهر، اعتذر ما غيطلع حد. انا البارح اتخذت القرار ما كاينش الصعود ديال شي اي واحد كما كان، اعتذر. الاخوان تحياتي لكم. طلع بخيخيش. رجاوي كازاوي تحياتي لك ايها النبيل. خير رجاوي كازاوي، انت راجل مزيان، الله يحفظك الحبيب. اذا الدكتور ديك الجين تحياتي لك، الله يحفظك. اختي لمياء الغزالة سيري الله ينصرك والله يقويك والله يحفظك وينجيك ويسجيك، كوني قوية كوني سعيدة والحياة غادية وبيبع. الله معك يا بنت عمي، الله معك. ودنوني الله يكبر بك الحبيب، شكرا بزاف. سي سعيد وجده من حي القدس، راح نبلغوا لك سلامنا. تحياتي لخوتنا في القدس، تحياتي للناس وجده، النساب العزاز والله العظيم الى الناس المناح بالله. لماذا اقحمت المحبوب؟ المحبوب 3 ساعات وهو كيسلخ فيا، كيفاش لماذا اقحمته؟ 3 ساعات وهو يسلخ فيا وقال لي غنسلخك سيمانه كاملة، قال لي سيمانه ديال السليخ غنسلخك. انا ما سلختو ما والو، انا غا ضحكت مع خير المحبوب. والله قلت له ضرب ال pistache مع راسك وجلس وتفرج في ابرنوس وصافي وعادي وهاني. لا دابا بنادم يسلخ فيك ما كيلوموش، كيلوموني انا لاني تكلمت عليه. انا تكلمت، انا ما سلخت ما سبيت ما والو، كنتلام. شوف اصاحبي راه اقسم بالله اخوتي الا قابلتي هذا النوع انت وهذا تهبل. انا خاي مغارني يونس الحبيب ديالي الله يرضى عليه. اي اي سير عند الرأي واخا غير 10 دقائق. وشحال live غير الرأي المغربي ولا؟ انا نطلع عنده، je vous considère comme mes enfants. تحياتي اميره، تحياتي بنت عمي الله يكبر بيك. ماريا تحياتي. donc نخليكم، يلا نخليو خير الرأي المغربي عاود اخواني يمشيو يشوفوا مع ال live ديالو. واش الا صيفط 7 نطلع؟ لا واخا تصيفطي 7007 اختي جوهره، وبلا ما داك التعاليق اللي فيها شوية استفزاز بلاش جوهره ماشي معايا. صافي جوهره، بغيتي نشوف بعدا واش انت ولا ماشي انت. والله الا انت شتي المشكل ديالك اختي جوهره، داك التعليق ديالك فيها استفزاز، ولكن انا ما غتستفزينيش، فهمت؟ رغم ان فيها استفزاز، يا صيفط 7 زعما كذا، فهمت؟ يعني انا كنطلع غير اللي كيصيفط لي الهدايا. شتي حشي النظرة كي داير؟ ولكن معليش اختي جوهره، انت الناس الملاح، الله يحفظك، الله يطول لي عمرك، والله يسعدك. يلا تحياتي، bye bye.